مش عايزين نزعل. انا عايزه الناس احنا مش تنزل عايزين تروح ننسى حد الفيلم عامة ده، وخلاص. فيلم مهم. سيفا، الكلمه الاخيره ليكي. انا اتمنى كل الناس تشوف الفيلم بالعين اللي احنا شايفينه بيها، علشان يعرفوا قد ايه عندنا مشاكل وبنحاول نداريها، بس لو اتكلمنا فيها وخلصنا عليها هنعيش حياة اسعد من كده.